السلام عليكم خاوتي، ولا باش نزيد نقول لكم السلام عليكم les DZ randonneurs. جاتني une occasion اليوم مليحة باش ندير vidéo، alors ما نراطيهاش. ان شاء الله تكون حاجة مليحة لكاع الناس وتسمعوها وتعجبكم وتشوفوها وتعجبكم تاني، وتونكوراجيكم باش تدخلوا معنا في DZrandonneur.com، لاننا محتاجين لكم، محتاجين لكاع les Algériens اللي راهم في المملكة المتحده. ومع الوقت تفهموا ان شاء الله l'idée، فهمت، تاع DZrandonneur.com هذه، وان شاء الله تعاونونا بالمداخلات، ب les commentaires، ب les blogs، بكلش يا خاوتي. c'est une plateforme عاونونا فيها. حبيت ندير هاد la vidéo باش نشكر السيد اللي رجع لي في التليفون اليوم في ال consulat، و à travers lui نشكر العمال اللي يخدموا في ال consulat، parce que العباد اللي يخدموا في ال consulat ما شفت منهم غير الخير، شهادة لله. كاع اللي شفتهم ناس ملاح، ما كاش واحد اللي ما نقول فيه حاجة ماشي مليحه. ولا حبيت ندخل عقلية جديده، فهمت، عقلية جديده، جديدة قديمه، parce que sûr بالك ناس داروها قبلي ولا داروها قبلي، يعطيهم الصحة وراني معاهم. ان شاء الله تكون حاجة اللي تشد، فهمت، حاجة تشد ونستنفعوا بها كاع في ال futur، parce que حاجة اللي نقدروا نبنوا عليها. لازم نكرموا الناس، هاي ليك الحكاية وين راني حاب نلحق. لازم نكرموا الناس. ولا السيد اللي في ال consulat تاني répond لك تليفون بظرافه، لازم تكرموا، لازم تقول يعطيك الصحة باش المرة الجاية يريبوندي بظرافه باش يدي هذيك التكريم تاني، فهمت. المرة الجاية يزيد يدير خير باش يدي تكريم. كرموا الناس باش نعطوا لهم كيما يقول لك le coup de pouce باش يزيدوا يخدموا خير ان شاء الله. ومن هذا المنطلق، وماشي تسمى شيتا ولا نحلل في الناس ولا حق، كلمة حق في سبيل الله، يعطيهم الصحة. أنا من اللي بديت نستعمل ال consulat ما شفت منهم غير الخير. هادو الناس العباد. حاجة technique لازم تتسقم، ماشي عيب تكون حاجة مخصوصة، العيب كي تكون مخصوصة وما يسقمهاش بنادم. هذا ما كان. من هذا المنطلق، كما قلت لكم، يعطيه الصحة السيد اللي répond لي اليوم في التليفون، اليوم الخميس le 2 جوان 2011. العام اللي فات عيطت لل consulat، واحد ما répond في التليفون، donc اليوم ما سنيت ما والو، تم تم répond، يعطيهم الصحة، فهمت. وان شاء الله تما هذه شغل كاش يقولوا un commencement، هذه بداية ويكملوا هكذا ان شاء الله. وحنا تاني ان شاء الله نكرموهم، فهمت، ونعاونوهم اللي قدرنا عليه، فهمت، باش هكذا يا كيما يقول لك la tâche تاعهم تكون سهلة تاني. ماشي ساهل بنادم يخدم في ال consulat من الصباح للعشيه، هو يدي في السبان وفي المشاكل وفي، فهمت علاش عليه، فهمت. جاي يخدم بنادم obligé réagir، obligé يزعف، obligé réagir، obligé يولي يشنف، obligé، surtout لا كان مريض ولا جاي يخدم. ما على بالكمش باللي راه مريض، بصح هو مريض جاي يخدم والناس طايحة عليه لازم نعاونوهم ويعاونونا ونتعاونوا كامل، فهمت. donc هذه حاجة تاع اللي حبيت نهضر عليها en général، وهذه تسمى هذه العقلية تاع DZrandonneur.com. العقلية تاع DZrandonneur.com هو التكريم، فهمت. ما عندناش باش نكرموا بدراهم، سمحوا لنا، ولكن نكرموكم يا لو كان بالكلمة الطيبه، بالابتسامه. عباد في ال consulat اللي vraiment يستاهلوا كل خير، يستاهلوا تديهم تعشيهم les cadeaux، يستاهلوا كل خير، و la majorité يستاهلوا كل خير على كل حال. بصح كاين وكاين، كاين اللي يخدم خير من واحد اخر، هذه لها غالب ما نقدروش. donc bon، التكريم كما قلنا خير ما تبين les défauts، ولا بينت les défauts نبينوهم بالظرافه. كاين les défauts، ماناش parfaits، personne n'est parfait، مازال الخدمة القدام، فهمت. واش النية كاينه تاني من العام اللي فات لهذا العام، انايا remarquيت في ال consulat كاين un développement، كاين تطور، مهما بالك واحد ما يشوفوش ولا مسح. انا تبعت واش راه صاري وكذا، و surtout رحت هضرت مع ال consul deux fois على اسمو على ال site. الحكاية تاعي بدات مع ال consulat العام اللي فات. donc d'un côté نقدر نكون négatif انا ونبدا نقطع وندير وندير وندير، بصح le fait، the real fact، le fait c'est que استقبلتني ال consul، استقبلتني وهضرت معايا deux fois وعطات لي الوقت اللي لازم لي كامل باش نهضروا، وبينت لي النوايا تاع اصلاح، نوايا تاع تسقم، تسمى هذا c'est positif. فهمت؟ Au lieu دوك انا نشوف غير ال négatif، شوف ال positif، فهمت؟ استقبلتني، je suis sûr استقبلت ناس واحد اخرين وسمعت لهم وهضرت معاهم. لازم نبنوا على هاد les positifs باش نديروا حاجة مليحه. مازال مخصوصين، الله غالب، ما راحش نكونوا parfaits du jour au lendemain. بصح باش واحد يتسقم، باش واحد يولي parfait، الحاجة الاولى لازم يسمع. غادي نبدا بنفسي، لازم يسمع. ما تقدرش تغلق ودنيك وما تسمعش للناس، surtout انت تخدم في ال service، راك tu rends service aux gens، لازم تسمع لهاد الناس، هما الصح. انا دوك راني ندير website، راني داير website dzlondonner.com اللي déjà راني demander في الناس يعاونونا بمداخلات، devenez membre، اعطونا feedback، قطعوا فينا، surtout ال criticisme. انا ال criticisme غير عطولي please، انا راني حاب نطور، alors نسمع كاع ال criticisme. Donc لازم واحد يسمع، وكي يسمع لازم ياخذ بالحاجة المليحه، هذه هي. Donc en général، نعاودو نقولوا الحكاية باش ما نخرجوش من ال sujet. En général هذه جاتني في بالي ça fait longtemps، وربي واحد، لو كان كاين دراهم لو كان كرمنا خير، لو كان رحنا لل consulat ودرنا عفايس، كاش يقولوا des visites surprises، وكرمنا البنادم تما باش الناس تشوف وتحب تغير على هذاك الشيء ويخدموا هما تاني خير، فهمت؟ كاين الناس اللي يستاهلوا التكريم نكرموهم. نصح الحكاية تاني واحدة اخرى، ال consulat مهما تسقمنا، مهما درنا، مهما واسينا، مازال مخصوصين. انايا je fais attention aux petits détails، فهمت؟ ولو كان نخليهم لعمري برك تريح الحاجة هكذاك ما تسقمش. كي لقيت حاجة ناقصه في بلاصة نقولها بالظرافه وبالمعنى ان شاء الله. المهم تتخدم برك، ماشي مهم شكون يخدمها، المهم تتخدم. هاي العقلية تاعي انايا. العام اللي فات رحت لقيت petit détail في ال consulat، في ال website تاع ال consulat. رحت ندير فيزا للمرا تاعي، رحت الانترنت، of course وين تروح؟ رحت الانترنت، درت visa pour l'Algérie، خرجوا لي واش لازم للفيزا، ماشي في site تاع ال consulat، نصح خرجوا لي واش لازم، تاك تاك تاك، جبت كلش، فريت كلش. كي رحت لل consulat لحقت للبيرو، قال لي السيد، قال لي لا لا، ماشي هذا هو dossier، هاو ال dossier موراك. شفت مورايا صح كاين ورقة معلقه فيها ال dossier واش لازم. Donc السيد هذاك اللي استقبلني بارك الله فيه، يعطيه الصحه، ظريف مربي، استقبلني بظرافه، بتبسيمه. بصح ال problème وراه في المعلومه، المعلومة معلقه تما في ورقة ما تنفعش. دوك عندك l'outil تاع الانترنت، المعلومة تكون عند البنادم في الدار، كي يخرج يكون واجد، ما كان لها تجي تعاود تولي غدوه. علاش لحقنا؟ Bon، عاود ولي غدوه. Proposيت، قلت لهم يا ولدي voilà كاين عندكم un site، علاش ما ديروش فيه هذه المعلومه؟ ولا ما لقيتوش كيفاش ديروا المعلومه، نعاونكم ديروها، ندخلوا المعلومات في ال site باش الناس تعرف. من العام اللي فات لهذا العام j'ai remarqué، parce que راني نتبع في ال site تاعهم، انا خدمتي web designer، نتبع ال site تاعهم، j'ai remarqué كاين تطور من ال designer اللي عندهم اللي راهم يستعملوه، سقم ال site، فهمت؟ تحسن، مازال في عفايس. فهذوك العفايس راني زدت remarquيت انا زوج حوايج اللي دوك حبيت نزيد نهضر عليهم شويه. كيما انا اليوم والله غير عجبني الحال كي téléphonيت ورجع لي تليفون، سمع لي وعطاني المعلومة اللي لازم لي وكذا. بصح هذيك المعلومة كي تكون في ال site، انا دوك ما téléphonيش، ما ن dérangيهش. هاي الحكايه، كي تكون المعلومة في ال site انا ما ن téléphonيش. كي تكون المعلومة في ال site، نص تاع اللي راهم يجوا لل consulat بالك ما يجوش، parce que كاين المعلومات في ال site. كاين حوايج بزاف ينداروا في الانترنت، بزاف ما تقدرش تحصيهم كاع. Alors نبداو غير بال site، ماذا بينا دوك ان شاء الله تتسقم. وعلاش ما يكونش le site algérien le meilleur، فهمت؟ اللي فرحانين به الناس وشغل يحمر الوجه. Voilà، donc النقائص، نولوا لل site تاع اسمو، النقائص تاع ال site تاع ال consulat algérien en Angleterre. Voilà، نروحو دوك ليه. هالي كان جينا طحنا direct في la page تاع new visa fees from April 2010. حنا نعاودو نولو لل début باش نفهمو على وراي الحكاية تاعي. Voilà، هكذا انا دوك la raison اللي راني ندير هكذايا باش بالك كاش واحد. عنده contact مع السيد اللي يخدم في ال web design تاع في ال design في ال site تاع ال consulat، يقدر يشوف ويسقم، parce que هادي قبل ما نجي ندير فيديو راني هضرت معاهم plusieurs fois، فهمت، ووريت لهم plusieurs fois وين راه المشكل، ولكن بالك ما فهمونيش، بالك جيت d'une façon ماشي مليحه، الله يسمحوا لي على كل حال. ولكن باش يتسقم ال site، jusqu'à présent راهم ما شاء الله هكذايا site ما شاء الله. حاجة اللي بالك تتسقم هنا la qualité تاع التصويره شوية تتسقم، وبالك الكتيبة يكبروها شوية باش الناس الكبار شوية في السن يقدروا يشوفوا. حاجة واحدة اخرى j'ai remarqué، welcome to the new website of the Algerian consulate in London. بارك الله فيهم، ما شاء الله، new شباب، ما عنده ما خصو، فيه كلش. بصح الحكاية وراهي قلت لك في المعلومه. دوك انا حبيت ندير فيزا لمرتي، العام اللي فات كان هذا المشكل، العام اللي فات لقيت هذا المشكل، رحت حتى لتما ومن بعد قالوا لي يا ولدي voilà هاي واش لازم لك، ما كانش معلومة في ال site. Un an après مازال هذا ال problème il persiste. donc ولا كاش واحد يعرف هذا السيد اللي يدير ال site ولا it doesn't matter، ما يهمش شكون يدير، المهم يسقموها. هاي لك انا نروحو الفيزا، voilà، last updated، last modified le 7 افريل 2010. نروحو نقراو more، وبالك راني غالط، بالك ما لقيتش انايا، بالك هاي quelque part. voilà هنايا شحال ال prix تاع الفيزا، هاي لك هنا c'est the fees from 1st of April 2010، العام اللي فات، صح. bon هنايا عندك la note، سمحوا لي الهضرة شوية مخلطه، انا خلطنا قاعد خلطنا مع بلدان الناس. قلت لك applications lodged in person at least 10 working days، applications sent by mail minimum 10-15 days. نولو لللب، اللب تاع الحكاية وين راهي؟ bon هنايا يقول لك notes for all applications، besides the documents that must be provided for each visa type، for that please check the visa section of the website. هكذا صح. نولو ال visa section of the website، ما كان والو، ولا راني غلط؟ ماذا بينك واحد يقول لنا وراء الحكايه. ها ليك نعاودو نولو more، نعاودو نولو exactement وين كنا مع ال début، صح. ما نطولش عليكم بزاف. donc كاين عفسه، problème في المعلومات تاع واش لازم للفيزا. ال site il est magnifique، يعطيكم الصحه، من العام اللي فات لهذا العام خدمتو وطورتو ال site، يعطيه الصحة اللي مستكلف بال site. بصح مازال مخصوص المعلومات تاع الفيزا. لو كان نزيدوا المعلومات تاع الفيزا ال site هذاك يولي ما شاء الله. هذه هي واش حابين نتسمى، بلا زعاف بلا والو، غير زيدوا المعلومات. هاي ليك add two copies of all passport، all pages، all the documents must be provided original. هاي ليك donc قريت هنايا ما كان والو، ما كاش المعلومات تاع الفيزا، voilà ما كاش، صح. ال problème الاخر اللي ثاني قلتو، هذا تقدر يتخدم ثاني تمتم كي تروح لل trade and economy. trade and economy، واحد اللي intéressé باش يدير investissement في الجزائر ولا يروح لل trade and economy ويروح ال ministry of industry، ministère de l'industrie، واش يشوف؟ هاوليك هاي جاية، voilà هاي واش يجي في ال ministère de l'industrie اللي يروح من ال lien تاع ال consulat algérien. alors bon نعاودو نولو pour récapituler، المجهود تاع الناس يعطيهم الصحة على المجهود اللي راهم قايمين به، نكرموهم على ما قاموا، والحاجة اللي ان شاء الله مخصوصة تتسقم، فهمت. وان شاء الله كي تكون النية صافية، كي تكون النية صافية وحابين نسقمو ولا غير نسقمو ونولو خير من الناس، خير من الجناس الاخرين، فهمت. هذا ما عندي ما نقول لكم، يعطيكم الصحة، سمحوا لي على بالك طولت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.